اللهم انفعنا بنفحات سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أفض علينا من بركاته، أفض علينا من أسراره، أفض علينا من أنواره صلى الله عليه وسلم. اللهم وارزقنا شفاعته، وارزقنا متابعته، وارزقنا مرافقته ومجالسته صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تدع لنا في هذه الساعة، لا تدع لنا ذنب إلا غفرته. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هم إلا فرجته، ولا ضرا إلا كشفته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مريضا فينا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا كثيرا إلا جبرته، ولا قطيعا إلا وصلته. اللهم ولا حاجة إلا دللته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا، هي لك رضا، هي لك رضا إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين. يا صمد الصامدين، يا مقصد القاصدين، يا منتهى رغبة الطالبين، يا مجيب دعاء المضطرين، يا غياث المستغيثين، يا عياذ العائزين، يا ملاذ اللائزين، يا راحم المسترحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. أنت أمرت عبادك أن يدعوك وتكفلت لهم بالإجابة. أنت قلت وقال ربكم ادعونا يستجيب لكم. إلهنا مولانا سيدنا منتهى رغبتنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا. وأنت تعلم حاجتنا فاقضها، وأنت تعلم سؤلنا فأعطنا، وأنت تعلم ذنوبنا فاغفرها، وأنت تعلم خطايانا فاعف عنها، واغفر لنا ولوالدينا ومشيخنا كل ما حق علينا. اللهم لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين الأحياء منهم الأموات واجزي خيرا صاحب هذا الدار. اللهم ووالديه وارحمنا وارحمهم، واجمعنا وإياهم في مقعد الصدق عند مليك مقتدر مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وأحل البركات والخيرات والمسرات على ديارهم وديارنا وديار الحاضرين وديار عبادك المسلمين يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. صلى الله عليه وسلم. السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وانتم بخير يا حاج. الله يعطيك العافية. نصلي في بيتنا. نعم. طيب.